صافي نتصالح، ما تبقاش تقول. شوف والله كضحك. جلس حدايا، جلس جلس. عندك رجيلات، عندك راني مسطي. شوف عطنوض دابا تقلب لي على لسان الحمار. شويتي؟ لسان الحمار، جيب لي لسان الحمار. شفتيها في الحلمة؟ بغيت لسان الحمار، كندوي بصح. بغيت لسان الحمار او جيبو بدمو. بصح. لا اش تصيفط؟ عرفتينا لسان الحمار ودمو قدو جنايات. لا جيب لي لسان الحمار، جيب لي لا جيبو. ما عرفتش شنو سير جيبو. جاوبتي لسان الحمار وناكلو لسان الحمار بغيتو. بغيتي واكلاه؟ شنو الحموريه نط لي هنا؟ بغيتي واكلاه؟ فين واكلاه؟ بغيتو جيب لي لسان الحمار ولا ولكن لسان الحمار اللي تشهيت بزاف. الوحم عندك ولا كيفاش لسان الحمار تاكلي معقول؟ بغيت لسان ولا ما الحمار، كليتي؟ بغيت لسان الحمار. حلال حلال هو. حلال. شو دار؟ ما مهم جيب لي لسان الحمار. على كاين حليب الحمار، ما كنشربش حليب الحمار. شكون اللي يشربو؟ ما عمرك شربتي؟ انا؟ انت شوية لاباس ولا شو؟ علاش؟ واش على الحمار حرام؟ لا. اعوذ بالله. لا لا بصح كندوي واش الحمار حرام؟ واش بالك انت؟ حليب الله. واش كتصاحبي؟ انا ما عارفاش حرام، ولكن انا دابا جاني الوحم غنحكو غيخرج لي شي لسان. وغيخرج لا غياكل الحمار هذا، كي غيخرج الدري هذا ولا الدريه؟ ونحكها ونحكها. والله الا خدات تخرج لي ضحكت هكا. واش خرج ضحكتوك؟ غردي الشركة. لا لا وجيب لي لسان الحمار، خارج دابا جيب لي لسان الحمار. جاتني على لسان الحمار. راه الناس راه كل وحده شنو كتاكل، كتنعس بالفاخر، كاين كتشاها ديك النهار صاحبتي كلات لسان الضبع. ها؟ لسان الضبع. هادي كتوحم هاد العراقات هادي. والله الا لسان الضبع، كل وحده وعلاش كتوحم. دابا انت على لسان الحمار. كاين اللي كتاكل رجلين ديال الكرعين هكاك خضرين كتكددهم. ترى ما يمكنش. هادشي بصح. ترى تشوف فيلم صاوب. اي ماما راه كانت على الفاخر والمزاود ديال الحارة. داك الشيء اللي شتي خارجه كطريان. وانا سبحان الله جاتني على لسان الحمار. دابا باش نمشيو نقتلو حمار ونجيب لك لسان جيب ديالو. لي لسان الحمار، كاين الحمار هنا. نذبحو لنا. لا جيب لسان ولا جر لي لسان وقطع وجيبو. المهم جيب لي لسان الحمار، عرفتي راه عارفاش مهاوشه، راه كتقولي؟ كنترعد عليه. عارفاش كتقولي؟ بغيت لسان الحمار، بغيت لسان الحمار، كنتقفقف دابا كل اللي كنهضر. كتقولي؟ كليت الحريره. كتكون فيها شوي شد الريحة. رجلين الحمار كيتشوطوا. شد الريحة. وي. لا شي ريحه اخرى. اجي نشوف. شعر الحمار. شي ريحه في شكل. بقى بحال شي حد كيشوي في شي حاجة و حمار كيقردو فيه وكيشويو. جيب لي لسان الحمار. دابا واش غتجيبو ولا نمشي نقلب نلبس حوايجي ونمشي نقلب عليه؟ راه الجنويه من لاسك حتى شنو هي، وهبطوا بان لك الحمار اللي بان لك ذبحوها ديال المغاريه راه ما غترجعيش. اسمع. والله تيدوزوك جنايات هنا ولا فين توحم؟ توحم واخا تكوني ما عرفتيش تولدي لينا. انا قلت لهم جاك. جاك تبتي ديري عقلك، الناس كيتوحموا على شي حاجة زوينة. ماشي زعما نتوحم حنا، ماشي انا، راه هادشي اللي فكرتي هو اللي بغاة. هو اللي بغاة. ماشي دابا أنا. خارج حمار كبير. اللي غيتوحم على لسان حمار. ماشي لو باش تعرف الوحم راه ماشي هي اللي كتشهر، داكشي اللي فكرتها كيخرج من الشركة. ما داكشي كتبغيه، وإلا ما كليتيش هذيك الحاجة إلا حكيتها كتخرج لي توحيمه. الوحم دابا غيخرج لي حمار بودنيه. يقدر كلشي ممكن، يقدر يخرج لي لسان حمار في وجهه، ما تعرف كلشي ممكن في الدنيا. علاش انا تشهيت لسان الحمار؟ حضر لي لسان الحمار. مزيانش نعس بنادم مورا العصر. علاش مورا العصر؟ انت وليتي كتدخلي تخرجي في الهضرة دابا. واش قلت لك شي كلمة او شي فيه عيب؟ واش هادشي فيه عيب؟ إلى عقلك يكون. جيب لي لسان الحمار، الا ما جبتيش غنتحر. انتحر اختي، كتبي ورقة وكتبيها وانتحر. جيب لي لسان الحمار، ما نقدرش نعس، راه كلي كنقفقف دابا. على حمار. على حمار، على لسان الحمار، ماشي تاع حمار. على لسان الحمار. اي جيب. عرفتي غتجيبوا ليا. قلبي عليا في هاد الساعة الله. ما تجيب لي لسان الحمار. قلبي عليا الله يرحمكم. قلبي عليا. تبقاش تدخلي تخرجي في الهضرة. جيب لي لسان الحمار. واش بغيتي طريحي نجلس اخر جلسه المرحوم هنا راه يصيفطوك هنا الغرق المبين هنا. لا هنا ولا في المغرب تشد. واش غتقول ربي بعدا؟ وانا ايوا تقطع على مو لسانو باش تجيبي انت باش تقولي انت كتوحمي علاش زعما؟ كنتوحم ماشي انا ولا ماشي مولاك استغفري مولاك. وراه عندي وقال في كرشي. وقولي عندنا واش الرجيم وذكري ديري اذكار باش ربي يعاونك ما تبقايش تدخلي تخرجي في الهضرة. انت شكل لسان الحمار واش كتوخي ولا مالك؟ بغيتو راه انا ما جبتيش ليا غنمشي نقلب باي طريقه وغنجيبو وغناكلو وغنعس عاوتاني. دابا خصني نوض ناكل ونرجع نعس عاوتاني، نوض ناكل ونرجع نعس عاوتاني، وهذه هي الحياة. ايوا انا بغيت الولاد، هادشي اللي خارج الولاد. لسان الحمار هادشي اللي بغيتي. انت عاجبك هادشي غتعاود تولد. لك لسان الحمار وهادشي هذا. لا لا الله بيني وبين كامل. صافي ما بقيتيش. الا كان هادشي فين لسان الحمار تصيفطني للحبس انا ب 40 عام 50 عام. راه هو كاين الملك ما يشوفش كاين. هادشي اللي تشد حمار تقطع عليه لسانو باش تقول لي حكا مرتي كتوحم. راه يصيفطني انا وياك جملة confiture. جاني نوحم شنو غندير دابا؟ نحكها؟ لا لا صيفطيني ما تحكيهاش. وما بقاش فكرة غيخرج معقل. وما بقيتش فكرة غير غرق. راه غيخرج الدراري. دابا تخيلي معايا مع انا غنشد جنويه وغندير عقلي بيكا وغنخرج نقلب على حاشاك حمار ما خايبة حتى التعويده ونشد ليه لسانو نقطعو لا ربي ولا العبد. اش غندير مع المخزن؟ ما غيشوفوك حد. لا لا مع حتى ربي غادي.